دقات اعتاد عليها واعتادت عليه. 35 عاما ويده بين إبر الثواني والدقائق والساعات. فبعد صلاة العشاء من كل يوم يسابق الزمن بخطى نحو من يبادلها شعور تغير الزمن، وهي تراقب قدومه من بعيد ليضبط يومها من جديد. حافظت على رونقها وتاريخها وجمالها في مسجد الحبيب. الساعاتي، أو كما يطلق عليه البعض الساعاتي، هي مهنة قديمة في المسجد النبوي يتجاوز عمرها 400 عام. عبد الغفار بن عبد الغني بعمر 63 عاما يعمل على ضبط ومراقبة التوقيت الغروبي في المسجد النبوي يوميا، والمعتمد على غروب الشمس. وما زالت بعض ساعات التوقيت الغروبي أو العربي موجودة على يسار الداخل من باب الرحمة. ويوجد في المسجد النبوي العديد من الساعات الأخرى والتي تعمل بنظام إلكتروني لمعرفة الوقت.